السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله هنعمل مع بعض فاهيتا الدجاج. هنعملها بطريقة حلوة قوي، طريقة سهلة وبسيطة وفي نفس الوقت سريعة. تابعوا معايا الفيديو بإذن الله، وصفة النهاردة تعجبكم تجربوها. يلا نسمي الله ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. معايا لوصفة النهاردة نص كيلو من صدور الفراخ. هاخدها بقى اقطعها لشرايح كده طويلة، ما تكونش رفيعة قوي ولا تكون تخينة، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هقطع بقى الكمية كلها وابدأ في تحضير الخلطة اللي انا هتبل بيها الفراخ. معايا كده في طبق عميق نص فنجان صغير من الزيت. معايا كمان 3 معالق كبار من الزبادي. الزبادي هنا بيدي طراوة للفراخ، ما بيخليهاش ناشفة او بتشد في الاكل. بعد كده بنزل بمعلقة كبيرة من الخل. بنزل كمان ب3 فصوص من الثوم المفروم او المبشور. معايا كمان مكعب من مرقة الدجاج. هنزل بقى بمجموعة البهارات اللي احنا هنقولها دلوقتي كده. معايا ربع معلقة صغيرة من فلفل اسود، معايا نص معلقة من الملح، معايا كمان معلقة صغيرة من الكركم، لو عندك بابريكا ممكن تضيفي. معايا كمان رشة من جوز الطيب، معلقة صغيرة من السبع بهارات، رشة صغيرة قوي من الحبهان، معايا نص معلقة من البصل البودر وربع معلقة من الثوم البودر. بقلب بقى الكلام ده كله كده مع بعضه. بعد كده بنزل بشرايح الفراخ في قلب التتبيلة، بقلبها على طول. ممكن اقعدها اقل حاجة نص ساعة، ولو انتي مستعجلة قوي ممكن ان انتي تشتغلي فيها على طول. زي ما احنا شايفين كده بقلب بقى كله مع بعضه. بعد كده بقى باجي في طاسة سخنة على النار، فيها معلقة زيت بس كبيرة. بنزل بقى بالفراخ المتبلة وافردها كده في قلب الصينية على نار عالية في الاول، على نار عالية قوي. واول ما تبدأ تاخد لون من تحت كده ابدأ ان انا اقلبها زي ما احنا شايفين كده. بقلب بقى على كل ناحية لحد ما احس ان هي استوت معايا. واول ما تستوي بالشكل ده ببدأ ان انا اخرجها من الطاسة. وفي نفس الطاسة كده على البهاريز او التوابل اللي لازقه كده في قعر الطاسه او الصينيه، ببدا ان انا انزل ببصله كبيره متقطعه شرايح. معايا كمان فلفل الوان اخضر واصفر واحمر. اهدي النار شويه واسيبهم بس ياخدوا من التتبيله اللي لازقه في قعر الصينيه، مع رشه صغيره من فلفل اسود ورشه صغيره من الملح. بعد كده اول ما احس ان هما دبلوا واستووا معايا شويه، ببدأ بقى احط طماطمية. الطماطمية دي اختياري، بشيل منها البذر واشيل منها المية بتاعتها. اختياري. الطماطم هي الفاكهة مش بتتعمل بطماطم، بس انا بحطها يعني عشان تدي جوس شوية وتدي طراوة للوصفة بتاعت النهاردة. بقلب بقى كله مع بعضه واسيبهم كده 10 دقايق مع بعض لحد ما يستووا تماما. زي ما احنا شايفين كده وصفتنا كده جاهزة للتقديم. اديها بقى رشة من البقدونس الاخضر او البقدونس المجفف، ويكون جاهز معانا احلى واطعم طبق فاهيتا. عايزه اقول لكم وصفة في منتهى الجمال، بجد لازم تجربوها. وكده خلصت وصفتنا النهارده. بتمنى يا رب وصفة النهارده تكون عجبتكم تجربوها. ما تنسوش بقى فضلا لايك للفيديو، شرفوني باشتراككم في القناة وفعلوا زر الجرس على كلمة الكل عشان يوصل لكم كل جديد. بشكركم جدا. السلام عليكم.